الكويتي لكرة القدم هايفا المطيري. السلطات الكويتية سمحت بدخول 200 مشجع عراقي لحضور مباراة الكويت والعراق في 10 من الشهر المقبل ضمن التصفيات النهائية لكأس العالم 2026. استاد جابر الدولي الذي ستقام عليه مباراة العراق والكويت سعته 60,000 مشجع. الفيفا يلزم بحضور نسبة جمهور الخصم في مباريات كرة القدم 8%، ما يعني حصة العراق هي 4800 مشجع. الاتحاد الكويتي أعلن السماح بدخول 200 مشجع عراقي فقط إلى أراضيها من الحدود إلى الملعب الباصات الكويتية، وبالعكس، يعني العودة مباشرة بعد انتهاء المباراة. هذه النسبة تعتبر 3-0 من الجمهور العراقي، يعني حتى لم يسمحوا بدخول 1%، وهذا مخالف لقوانين الفيفا.